Get fucking drunk. يا قلب طقك حيل وانثر ملح بيك. ايه. شمالك تهم ظليت بالما يهم بيك. عليه ويكون هذا شعرك ما تخلينا نعرس يا اخي. والله ملينا احنا، لا ابو ولا ام، خلف الله على عمنا ربانا الرجال وتعب علينا والله، وجزاه الله الف خير. اخوي خلينا نبيع لنا واحد من البساتين ونعرس عليه، وكم دوب العمر يمشي واحنا لا ابو ولا ام يا اخوي. والله يا اخوي انا ودي. ودك اخوي، انا هم عاشق لو حيدي هالايام، بس ما اريد اقول لك بيها، اريد اخليها مفاجاة. عاشق اللوتي. والله خيك ترى هم عاشق الحكي بيناتنا. قل الله عليك، قل لي اياها. لا وروح ابوك. ما سلفني؟ ما اقول لك وروح ابوك، خلها. وعلى خلها راح تجيك مفاجاة راح تصير. ورانا اخوي ان شاء الله. بعد خشم ان شاء الله. ابوي سوان غداك كمل؟ هي جاهز ابوي، جاهز ثانيتين بس. يلا ابوي بس اصلي واجي. اي صار ابوي. عمي انت شواهن؟ حياك الله، تفضل. شلونك عمي؟ هلا. بارك الله يطول عمرك. هلا محمد. امورك صحتك؟ حياك الله. شلونك الله؟ استريح عمي، استريح. اخبارك يا عمي؟ استريح. شلونك؟ الله بالخير. الله بالخير والعافية. شلونك عمي؟ شلونك ابو جاسم؟ صحتك عافيتك؟ شلون صحتك؟ الله يعزك يا عمي. عمي الحق ينحكي وانت صاحب فضل علينا. اي عمي. ويشهد الله انت ابونا وما حسستنا موت ابونا، موتة ابونا، موتة امنا، وانت صايرنا عم وخال وابو وام. قول ابو جاسم قول. محلفك بروح ابوي طلفاح. قول الله يرحمه. رايد منك طلبه ما ترجعني يا عمي. قول. فدوى اروح لك. قول. رايد بنيتك يا عمي تسواها. ما يكون خاطرك الا على سنة الله ورسوله، وانت ابوي وابوها. خير انت بعد تعرف حالنا. يصير خير، يصير خير ان شاء الله. الله يعزك يا عمي، الله يستر عليك. يا الله. هلا اليوي. السلام عليكم. حياك الله. هلا. الساعة المباركة. هلا عمي. الله يساعدك عمي. هلا عمي علي. شلونك؟ الله يطول عمرك. رحم الله. هلا بالعزاز، هلا بيكم. يعطيك العافية. هلا بيكم. الله يحفظك. الله بالخير عمي. الله بالخير يا عمي. شلونك؟ رحم الله والديك. شلونك؟ شلون صحتك؟ طول عمرك. صحتك شلونها؟ بخير، ما طولكم بخير. الله يحفظك يا عمي. عمي قول عمي. عمي ما طول اخي قاعد انا جايب لك سوالف طلعتهن من قبر. سولف. صار مدة مناطر لهن، مدة اكثر من شهر. قول. سولف عمي. ما طول اخوي قاعد. اي عمي. انا جايك على سنة الله ورسوله، رايد بنيتك تسواها. اوف اوف، تحير قلبي تحير، لا انا لهذا ولا انا لذاك. عمي صار علي باشر ام السلف والم عمامكم واشوف شو يشورون علي. شلونك يا ابو تسواها؟ والله شلوني يا اخوي؟ عندي ذولا ولد اخوي الايتام كبرى ويردون زواج وانا حالتي تعبانة. الله كريم. السلام عليكم. عليكم السلام. هلا يا محمد يا علاوي ابو اسماعيل لما سلف ويلكم هسه. ان شاء الله صار جايين وراك. خير ان شاء الله. محفوظ اليوم وديت عليك ولميت الربع والسلف. عندي ولد اخوي اثنين محمد وعلاوي، خطبوا مني وعندي بس البنية هاي، ويتكم تحكمون بيها. فريضة يمي. اي والله محفوظ يمك. فريضة يمي، يا اللي يحب اقدم واحد بيهم ياخذها، عندنا بالسنايم بالعشاير. اي محفوظ. محفوظ انا احبها اول. شنو دليلك؟ وحق صفين يوم انذبح يدها، الي يرفع ذاك اليوم يدها احبنها وابوها بظهر يدها وابوي بظهر ابوها الشوق لي. صح لسانك. وانت شنو دليلك؟ عم انا وين؟ اخوي يحبها بعهد يدي، انا وحق كل من عقوبه سقيت ذره جعوده من شعاع الشمس. ذرة أحبها بيوم كان البشر ذرة، وقبل لا ينخلق آدم على الوطية. صح لسانك. صح بدنك. السالة علاوي، مبين من شعرك انت اقدم واحد تحبها، شو تقول يا ابو تسواهن؟ ها هي الخميس الجاي زفتها. بالمبارك يا علاوي. بس عندي شرط انا. والله والدي يقومون يتباوسون وماكو زعل. لا ان شاء الله ماكو زعل واحنا اخوان.